وحتى كان ولد حرام كما الشيخ شابون وحطوه نصبوه على الجزائر، نبقى نشوف الجزائر والمنصب هذاك واش يدير، انه زوج هذا اللي راهو رئيس جمهورية في علاقة مع trafiquant de drogue de cocaïne، مع واحد راهو محابسي، واحد باني ثروته على الفساد، وانه زوج رئيس ما هو رئيس جمهورية في علاقة معه. هذه ما عادش نقدر نشوفها، ما نجوزهاش هنا، ما تسمعوهاش. اللي يحب يسمعها ها هو الرابط قدامكم، رابط قدامكم تسمعوا بعظمة لسانه أحد أزلام العصابة الحاكمة وأحد غلمان المجرم خالد نزار، معناتها نتن، يعني جرد من الجردان اللي عايشين في الزيكوات. ما نقدرش نوسخ هذه القناة باش نحطه نجيبو هذا، ولكن أنور مالك تجرأ على ذلك وعفس على قلبه وجوزه باش الناس تشوف وتعرف، وانه شرشبون ما يردش وما يتحركش، لانه صح اذا ما تحركش هذا يعود صح صحيح انه زوجته على علاقة مع un trafiquant تاع كوكايين. جات cocaïne cargaison 7 قناطر جات على اسمه، حتى وان كان هذا كمال البوشي ما هو الا واجهه لعصابه كبيرة في الخلف. ولكن عيب انه زوجة من يدعي انه رئيس جمهورية تكون على علاقة معه.